السلام عليكم البنات، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا غاية. كما وعدتكم قلت لكم ندير لكم بوراك تاع الدجاج. اليوم غادي نديرو بوراك تاع الدجاج ان شاء الله. عندنا نديرو الصدر بوراك، باش تخدميه خدميه بالصدر. دايرين الصدر تاع الدجاج دايرينه في الماء وحده، مازال ما درت والو. هذا الفخذ مانيش باين نديرها في البوراك، هذيك ويصير راني دايرتها. اذا بغيتي الدجاج يخرج لك بنين وشباب وكي تاكلي البوراك تحسي بالدجاج راه بنين، طيبيه كيما هكا كيما غادي نقول لك. خلينا من ديك اللي توصبه في المرقه، ديك حاله خاصة. كيما هكا تقدي تحطيه من طيبيه وتكملي، تقدي تحمريه وتقدي ما تحمريهش، تحطيه normal تخليه يتحمر غير في la sauce تاعه وتحطيه، يجيك تحفة عالمي، يجي بنين. تبعي معايا كيفاش غادي ندير. كركب شوية حمار، تقدي ما ديريش الحمار، ديري غير الكركب. اذا درتي الحمار ديري غير شوية، خاطر حنا خاصنا couleur خرج orange ما يخرجش احمر. عندك اكليل الجبل الحلحال ورقة رند والحار. الحار تقدي ديريه كيما هكا يابس، تقدي ديريه خضر، تقدي ديريه هريسه، تقدي ديري صفافين ديال الخضرة اللي قلنا لك عليها. والزعتر، زعتر ورق نقية وديريه. غادي نديرو شوية ملح. شهو الملح سي روحك، ما تروحيش تكثري، وفي التالي غادي تنشفيه، خاطر obligé تنشفي la sauce تاعه، ماشي تكثري الملح ومن بعد كي تنشفيه يخرج لك الدجاج مالح، لا ديري عبر. ديري شوية زيت. الزيت هذا علاه باش يتحمر فيه في التالي. تقدي ما ديريش الزيت وتعاودي تحمريه في التالي، non خلوه كيما هكا يطيب. انا راني منقصي عليه، نقصي عليه وخليه يطيب بشوية في غرضه باش يطيب لك غاية، و la sauce تاعه تنشف، ماشي تزيدي له ينشف وما يطيبش. غادي نوريكم كيفاش البوراك غادي يخرج لكم ماشي مزيت ويتكل، خاطر كاين اللي كيعرفها الشوابين الكبار وباتنا مبغوش ياكلوا البوراك مزيت. غادي نوريك كيفاش ديري البوراك طيبيه باش ما يجيكش مزيت. زيدي البنات حبه تاع ليم ولا نص حبه تاع ليم، عصريها وقسيها. انا راني غادي ندير الليم هذا اللي عاصراته ودايرته في القرعة. هذا ليم اصطناعي يتباع، بصح انا راني معمرته بالليم، ليم normal عاصرته ودايرته. ثوم 3 سنات ولا. شوفوا البنات ها هو الدجاج تاعنا نشف عليه الماء، شوفوا كي راه يتقلى. تقدي تخليه كيما هكا يتقلى غاية وتقلبيه وتقلعيه وتحطيه، وتقدي تقلعيه كيما هكا وتزيدي تحمريه في المقله. كيما انا غادي نقلعه كيما هكا صاير نشف عليه الماء، ما غاديش نقليه خاطر غادي ندير به البوراك وما نستحقاش يابس. لقينا الدجاج تاعنا هذاك الحلحال والزعتر اللي كان فيه، غادي نبداو نقطعوه. ما تقطعيش الدجاج على الطول كيما هكا، لا قطعية على العرض كيما هكا باش يخرج لك صغير، باش واحد كي ياكل حبه البوراك ماشي هو يجبد نص الاخر تاع الدجاج عاد قاعد في الجهة الاخرى. قطعية كيما هكا. اذا كانت العائلة بزاف قلتو ياسرين الله يباركو، بغيتي تكثري البوراك قبضي حبه بطاطا نكيها وديريها في الحريره، خليها طيب، وكي طيب قلعيها حبه بطاطا صغيرة، قلعيها قطعيها، خليها تبرد قبل، من بعد عاد قطعيها باش ما تنطحنلكش. قطعيها كروات صغار، ماشي ديريها مملوسه، قطعيها كروات صغار. باش خاصنا حاجة كي معقودة ولا كي مطحونه كي الماكلة تاع البزاز، خاصنا حاجة تكون كشغل مفتته كيما هكا. يعني البطاطا فتيها كرويات كيما هكا، خليها تبرد قبل من بعد فتيها يا كرويات صغيرين. تروحوش تخدموا الدجاج كيما هكا وتقعدوا ديروا فيه وسط الفرماج وتطحنوا وتخلطوا وبعد ديروا في الورقة وتقولوا بوريك. هذه كانت تبان لي ماكله تاع بصاص باز من يبغوا يديروا له الماكلة يطحنوا له الفرماج مع ديك كاش حاجة مع الدجاج ولا البطاطا ويعطوه ياكل. لا ديريش كيما هكا. طيبي الدجاج تاعك غاية. فتتنا كاع تفتات صغير كيما هكا راه بنين الله يبارك. الحال حال والليم والثوم الله يبارك ما شاء الله. تقدي كيما هاك تحطي تزيدي تحمري في داك la sauce ولا تعاودي ديري له الزيت وتحمري في المقله وتحطيه normal. ثاني حاجة واحدة اخرى تقدي تقبضي الجوا normal نص ولا اذا ما درتيش في ال début، اذا ما درتيش في la sauce، واللي يبغى يدير في la sauce ويعاود يدير من برا. قبضي الجوا ثاني فتية صغار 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 بزاف ميليقش يبان، قطعي معاه وديريه. ولا هذاك الجوا تاع الجوا المرقد هذاك الرقيق يجي خضر بارد رقيق هذاك ثاني يجي شباب، ثاني تفتي زوج ولا ثلاثة قطعيهم ديريهم معاه. ولا هريسه ولا سفافين اللي قلت لك عليها. انا راني دايرة داك الجوا حار بزاف ماش باين نزيد الحرور، ماش باين نزيد نحرره. والثوم كاين اللي يدير حبه تاع ثوم رابيها ويديرها. دركا كيما هكا ديري حبه تاع ثوم ترابيها وديريها normal ثاني معليش. انا ما غاديش ندير الثوم. كملنا غادي يقعد كيما هكا في الحبة، عمرية كيما هكا باش يجي شباب. غادي نديرو فيه شوية كركب، دوك نفهمك علاه ديري شوية كركب في البوريك. الكركب اولتها بنين، الزاوجه باش كي تكوني تقلي فيه هذا الكركب اللي درتيه يخرج من الورقة ويلون لك الورقة. الاوراق هادو تاع حبه الديول هادو يلونهم لك، شو خرج لك couleur تشيني شوية. درنا شوية كركب، نديرو شوية كمون، شوية حبه كحلة، ما تكثرش حبه كحلة surtout الا كنتي دايرة الجوا هنا لداخل. والليم هذا ليم قلت لكم ليم اصطناعي، خويت القرعة وعصرت الليم ودرته هنا باش نولي نحط لهم كيما هكا في العشاء، ما نضلش كل يوم نحل حبه ليم. الحبة تاعك كيما هكا دوري هاك، عاودي هاك وهاك، وهذا اللي بقالك دخليه هنا. هاي تخرج لك حبه شابه. غادي نديرو الزيت واحدة زوج ثلاثة. شفتوني شحال درت زيت؟ 3 مغارف. ماش بطاطا مقلية تروحي تعمري المقله حتى لهنا وتقلي فيها البوريك. البوريك ينقلى كيما هكا، نوريك كيفاش تقلي البوريك باش ما يجيكش مزيت. تروحي ديري له مقلة وتقولي ايه مزيت. حطي البوراك حكميها هكا، ها هي الجهة اللي محلولة، حطيها على الجهة اللي محلولة ودوريها. صاي انا دورناها رفدت الزيت. صاي حطيها، شوفوا. روحي نحجبو المقله منه وما محشي. عاودي نزيدو نحطوها في الزيت هاك، دوريها دوريها باش تشرب الزيت ورديها. صاير هادو نشربو الزيت راهم يتحمروا. هاد الحبة الثانية نحطوها تشرب الزيت نركب. شفتوها شحال شربت؟ نقلب فيه باش يرفد الزيت. صاي كي يرفد الزيت ما نعاودش نزيد له زيت اخرى. هي غير تحطيها ترفد لك الزيت. شفتوها كي تحمرت صايرة الزيت، كي تقربيها تبداي تشوي فيها تلقايها تخرج في الزيت. تدي شوية عاد تبدا تخرج تبدا طيب فيها. شفتوها؟ يعني علاه تروحي ديري لها مقلة تاع زيت ويجي مقرمش وكلشي، تقول لك وحده ما يجيش مقرمش، يجي مقرمش وكلش. هذا غير بوريك شاهو الوردات تاوعه هكاك يلحق لهم الزيت صاي غير يطيبوا كيما هذه خاصها الزيت. غادي نمدلها مغرفيه كيما هذه خاصها الزيت، غادي نزيدها شوية. كاين اللي ديرها ثاني في الكوشة. تقولي راه خاصها تديرها نشفت المقله تبداي تزيدي في الزيت، لا هو راه شايل الزيت يقعد يخرج فيه. حاول البنات البوريك تاعنا الله يبارك خرج ما شاء الله. تسمعوا فيك راه مقرمش. هاي كي قطعنا الدجاج كما قلت لكم ماشي كي تقطعي تقعد لاصقه منه، هاي تقطع كيما الله يبارك ما شاء الله. مازال ما اذاش. صحة فطوركم البنات، ما تنساوش البنات تكومونتو لي وتشتركوا لي في القناة وتفعلوا الجرس. ها هو البنات الطبسي اللي حطيت فيه، شوفوا كيما عاش مزيت مكان لا ديريه في كسكاس لا والو. شوفوا كي راه ناشف الطبسي فيش كاع الزيت.